السلام عليكم سيداتي سادتي، معكم لجوند أبدو في أخبار جديدة في تجميعات آخر أخبار كرة القدم. خبر: برشلونة يشعل بيان رسمي ضد التحكيم بعد قمة أتلتيكو. الفعل تعرض بيان ناظم من برشلونة بعد مباراة أتلتيكو. برشلونة أصدر بيانا رسمي يحتج فيه على التحكيم بعد المواجهة الأخيرة أمام أتلتيكو مدريد، مؤكدا أن قرارات الحكم أثرت بشكل مباشر على نتيجة المباراة. النادي طالب بمراجعة بعض اللقطات المثيرة للجدل، والموضوع خلق نقاشا كبير. سداسية قوية لمانشستر سيتي للسيدات. فريق مانشستر سيتي للسيدات فاز بنتيجة 6-0 على ليستر سيتي للسيدات في الدوري الإنجليزي للسيدات. النجمة فيفيان لونديما سجلت ثنائية والفريق وسع الفارق بخصوص كأس إفريقيا للسيدات. رئيس الكاف بيتريس موتسيبا أكد أن بطولة كأس إفريقيا للسيدات 2026 ستقام في المغرب، وهو خبر مهم للكرة المغربية وتحديدا في توتنغهام هوتسبير. إدارة توتنغهام هوتسبير أعلنت تعيين إيغور تيدور مدربا مؤقتا حتى نهاية الموسم في محاولة لإنقاذ نتائج الفريق. لا تنسوا لايك واشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم آخر أخبار كرة القدم. إلى اللقاء ونلتقي في فيديو جاي.